السلام عليكم، مرحبا في دروس مصباح. معكم محمد بياد. ان شاء الله غادي نكملوا الشابتر ديالنا لو كوميرسون، وغادي نشوفوا لي كونديسيون تونو على لاكتيفيتي. غادي نشوفوا هذوك الشروط اللي كيتعلقوا ليا بالاكتيفيتي، يعني الانشطه لاكتيفيتي كوميرسيال. دونك فوالا la qualité des commerçants s'acquiert par l'exercice habituel ou professionnel des activités dits commerciales. Donc من خلال هاد الديفينيسيون هذا، يعني لا كاليتي دو كوميرسون، باش تكون عندك واحد كاليتي دو كوميرسون يعني كتحصل عليها ابارتير يعني الاكزيرسيس ابيتيال، تكون عندك الممارسه الاعتياديه والممارسه الحرفيه. يعني الاكزيرسيس ابيتيال او بروفيسيونيل، يعني بالاعتياديه والحرفيه دي à l'activité. يعني باش تكون عندك واحد لاكتيفيتي كوميرسيال، سي اكتيفيتي برينسيبال سون بريسيزي. دونك هاد لي زاكتيفيتي هادو في كنلقاوهم بريسيزي دون لو كود دو كوميرس، يعني كاين في مدونه التجاره، وبالضبط دون سي ارتيكل 6 18 اكتيفيتي اللي عندنا 18 اكتيفيتي في الارتيكل 6 اي الارتيكل 7 عندنا فيه 2 اكتيفيتي. دونك باش تكون عندك لا كاليتي دو كوميرسون خاصك تكون عندك الممارسه الاعتياديه، يعني انت من شحال هادي وانت كدير هذيك الكوميرس، وتكون حرفي يعني كتقن عندك حرفه. نشوف هذا الشيء اون ديتاي، تكون عندك كتمارس يعني في اطار هاد لي زاكتيفيتي اللي كاينين في الارتيكل 6 اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله في دي زانستريمون كوميرسيون في الشابتر 5 الاخر، وحتى في الارتيكل 7 اللي فيه 2 اكتيفيتي، وهنا كاين 18 اكتيفيتي. دونك فوالا لاكومبليسمون دي زاكت دو كوميرس، يعني خاصك يكون عندك دير لي زاكت دو كوميرس. لاكومبليسمون دي زاكت دو كوميرس فيها اكت دو كوميرس بار ناتير ou par la forme ou par accessoire. Des actes هما اللي كاينين في l'article 6. Donc voilà. L'exercice habituel ou professionnel des commerces. L'exercice habituel, c'est-à-dire l'habitude. شنو هي l'habitude? L'habitude se caractérise d'abord par un élément matériel. هي كتميز l'habitude كتميز بواحد الاليمون اللي هو matériel، يعني touchable. Donc voilà. Tangible. C'est-à-dire la répétition d'actes des mêmes genres prolonge dans le temps. دونك باش تكون عندك واحد لابيتيد، يعني واحد اكزرسيس ابيتيال، كدير مثلا هذيك لاكتيفيتي كوميرسيال اللي كاينه مثلا باغ اكزومبل في الارتيكل 6 ولا الارتيكل 7، كدير هاد لاكتيفيتي بواحد الاعتياديه، يعني هي اليمون ماتيريال يعني ملموس، يعني ريبيتيسيون تكرار، كتبقى دير هذيك لاكتيفيتي وكتكرر. دونك بنفس الطريقه، يعني لا ميم جونغ و بواحد الوقت اللي هو كيكون يعني ديما انت مستمر. دونك فوالا لا بروفيسيون، يعني ليكزيرسيس بروفيسيونيل، يعني الحرفه. لا بروفيسيون امبليك ان اكتيفيتي ديبلويي دين فاسون كونتوني ريغوليير اي انديبوندون. يعني لا بروفيسيون راه خاص تكون كدير ديك لاكتيفيتي بواحد الطريقه اللي هي مستمره دين فاسون كونتوني ومنتظمه ريغوليير et indépendant ومستقله. Donc voilà, l'exercice de l'activité commerciale en son nom et pour son propre compte. يعني باش دير l'exercice commercial خاصك تكون كديرو بالاسم ديالك وبالكونت ديالك اللي فاتح في البنك. À cet effet non pas la qualité de commerçant، يعني لما كانش عندك هادو راه ما غاديش تكون عندك لا qualité de commerçant اللي كاين هنا. دونك فوالا بحال لي سالاريي لي ان كوميرسون باغ ان كونترا دو طرافاي، بحال هذوك الموظفين اللي مرتبطين بتاجر بموجب عقد العمل، يعني مرتبط، يعني واحد السالاري خدام مع واحد داير معاه الكونترا دو طرافاي وخدام مع هذا كيتسمى ماشي تاجر، يعني انت ماشي تاجر هو اللي تاجر، انت راه غير خدام معاه. دونك فوالا لي فواياجور دو كوميرس ريبريزونت اي بلاسي نو سون با كوميرسون. دونك المسافرون ليسوا تجارا، ماشي تجار. Donc voilà. Le conjoint d'un commerçant qui l'assiste dans l'exercice son activité commerciale. يعني الزوجة ديال شي تاجر اللي كتساعدو مثلا في الممارسة ديال النشاط التجاري ديالو، راه ماشي كوميرسون، هو اللي كوميرسون، هي لا. فوالا حيت ما كتمارسش بالاسم ديالها وبالكونت ديالها، هذاك لاكتيفيتي كوميرسيال. Donc voilà. Les dirigeants des sociétés commerciales qui en tant que représentants légaux, donc mandataires, accomplissent des actes de commerce eux-mêmes et pour le propre compte de la personne morale.
دونك هنا هذوك المديرون ديال الشركات التجاريه الذين بصفتهم ممثلون قانونيون وبالتالي هما كيكونوا وكلاء ويقومون بأعمال تجارية باسم شخص اعتباري، يعني واحد الاسم شخص اللي عنده موغال يعني اعتباري بالنيابة عنه، هادو ما كيتسموش لهم تجار. دونك فوالا حيت ما كيتغياليزاش فيهم هاد لي كونديسيون اللي قلنا، خاصك تكون كتمارس بعدا نقولوا تغياليزا هاد لي كونديسيون ديال لاكتيفيتي، يعني كتمارس هذيك لاكتيفيتي اللي كاينه في الارتيكل، تقدر تكون ديك لاكتيفيتي سواء في الارتيكل 6 سواء في الارتيكل 7 وتكون، ولكن المشكل هو هنا هاد الشيء مغياليزي. نقولوا كاين ليكزيرسيس ابتيير او بروفيسيونيل، نقولوا كتمارس هذوك لي زاكتيفيتي في هاد كاينين في مدونة التجارة، مي الا ما كنتيش كتمارس بالاسم ديالك وبالكونت ديالك البنكي راه ما كتسماش تاجير. دونك فوالا راه كاين لي كونديسيون لاكومبليسمون دي زاكت دو كوميرس، تكون دير لي زاكت دو كوميرس اللي كاينين في لي زارتيكل هنايا 6 و 7 هي هادي لي زاكت. كاين لي زاكت دو كوميرس اللي فيهم بحال 6 كنلقاو بار ناتير بار فورم و بار اكسيسوار. دونك فوالا و ليكزيرسيس ابتيير او بروفيسيونيل وعاد كتزيد عليها هي هادي اون سون نوم اي بور بروبر كونت اوبليغاتوار، خاصك تكون كتمارس بالاسم ديالك وبالكونت ديالك، يعني 3 كونديسيون اللي كاينين هنا تونون على لاكتيفيتي. فوالا دونك لا كاليتي دو كوميرسون بور لي سوسيتي. غنشوفوا دابا شفنا حنايا لي بيرسون، دونك غنشوفوا دابا شفنا لي بيرسون فيزيك، دابا غادي نشوفوا لي بيرسون يعني مورال لي سوسيتي. دونك فوالا لي سوسيتي سيفيل نو سون با كوميرسيال. لي سوسيتي سيفيل الشركات المدنيه راه ماشي لي سوسيتي كوميرسيال كلير. Ce sont des entreprises qui, sans créance, se forment de sociétés, mais qui exercent une activité civile. هما واحد المقاولات اللي تكرياو على شكل سوسيتي على شكل شركة، مي هما كيمارسوا واحد النشاط اللي هو مدني. باغ اكزومبل نوتير موثق، افوكا محامي، ميديسين، طبيب اكسبير، خبير كونطابل، محاسب اكسيتيرا. دونك هادو يعني هاد لي زاكتيفيتي سيفيل. دونك فوالا وكاين لي سوسيتي كوميرسيال. لي سوسيتي كوميرسيال ce sont des entreprises qui sont qualifiées comme commerciales، يعني هما واحد المقاولات اللي كيتصنفوا مقاولات تجاريه vis-à-vis de leur activité، يعني كيضيفوا لاكتيفيتي ديالهم كوميرسيال، النشاط ديالهم تجاري ou à la raison de leur. دونك عندنا الفورم جيريديك ديالهم، يعني اش كيكون لي سوسيتي باغ اكزومبل سوسيتي اون نون كوليكتيف، société en commandité simple, société en commandité par action, SARL et SA, société anonyme, sont commerciales. Les sociétés sont commerciales, sauf la société en participation, SP. يعني هاد لا société en participation هي داخله في لي sociétés de personnes، mais هي واحد السوسيتي اللي هي ما كتعتبرش كوميرسيال. غنشوفوا في الدروه السوسيتي علاش ان شاء الله. فوالا Donc voilà 3 obligations principales pour le commerçant. Le commerçant عنده واحد الالتزامات اساسيه خاصهم يديرهم. شنو هما؟ premièrement l'ouverture d'un compte bancaire au postal، خاصو يفتح واحد الكونت واحد الحساب بنكي او بريدي obligatoire. deuxièmement غادي نفصلوا في chaque partie. deuxièmement la publicité statutaire au registre de commerce، obligatoirement خاصو يسجل في السجل التجاري في الريجستر دو كوميرس ويدير البوبليسيتي في البلتان اوفيسيال. La tenue d'une comptabilité descriptive، خاصو يدير لا كونطابيليتي كيف ما شفنا كونطابيليتي جينيرال، يدير غران ليفر، يدير جورنال دونك اكسيتيرا. دونك فوالا premièrement غنشوفوا l'ouverture d'un compte bancaire au postal، يعني خاصك اوبليغاتوارمون كوميرسون خاصك يكون عندك تفتح واحد الكونت بانكي وبريدي. غنشوفوا علاش دابا. l'article 18 du code de commerce tout le commerçant pour les besoins de son commerce a l'obligation d'ouvrir un compte dans un établissement bancaire ou dans un centre de chèques postaux. Donc في l'article 18 من مدونة التجارة كيقول لك كل تاجر هو بحاجة بأنه في الكوميرس ديالو غادي يحتاج أنه ضروري يفتح واحد الكونت، يعني في واحد المؤسسة بنكية établissement bancaire ولا في واحد المركز للشيكات البريدية centre de chèques postaux. Donc, à cet égard, le commerçant doit opérer par chèque barré, lettre de change et virement.
tous les paiements dont le montant est supérieur à 10 000 dirhams. Ceci dans le souci de réduire les paiements en espèces et aboutir à une diminution de la fraude fiscale. L'article 306 du Code de commerce. Donc, هنا يعني لو كوميرسون راه خاصو يفتح واحد الشيك باغي يعني اوبليغاتوار واحد الشيك مسطر او لا واحد اللي كيمبيا لا ليتر دو شونج باش ينقل فيها هذوك الاموال ديالو يعني فوقاش كتولي اوبليغاتوار كل هذوك المدفوعات اللي كيكون المبلغ ديالهم فايت اون فوا يفوت غير بدرهم واحد يفوت 10000 ديال الدرهم خاصك اوبليغاتوارمون تفتح واحد الكونت بونكير او بوستال يعني باش تغيدوي هذوك لي بيمون اون اسبيس باش ما تبقاش تعامل بواحد الفلوس اللي هي كثيره اون اسبيس الا وليتي كتعامل بها كثيره دونك اش كيوقع هادشي كيؤدي ليا هادشي يعني ملي كتفتح تا كونت بونكير يعني مزيان علاش لانه ابوتير كيؤدي ليا هادشي كتنقص من هذاك التهرب الضريبي دونك لتقليل المدفوعات النقديه يؤدي الى تقليل التهرب الضريبي يعني انت ملي كتفتح واحد الكونت كيوليو هما عارفين شحال عندك ديال الفلوس لا يطا ولا المهم ملي كتقطع عليك لي زامبو دونك مثلا انت سوسيتي غتقطع عليك لياس دونك راه عارفه في الكونت ديالك شحال يعني ما يمكنش تكذب عليها ولا كذا دونك باش نتفاداو هذا التهرب الضريبي خاصنا نحترموا هذه الماده ونفتحوا واحد الكونت بونكير اوبليغاتوار دونك فوالا دونك دوزيامون لا بوبليسيتي ستاتيتير او روجيستر دو كوميرس خاصنا اوبليغاتوارمون تسجلوا في الروجيستر دو كوميرس سجل تجاري ار سي l'article à partir de l'article 27 à 78 du code de commerce donc voilà من هنا حتى لهنا هادشي كامل شحال ديال لي زارتيكل تبارك الله كيدويو ليا غير على الروجيستر دو كوميرس سي ان très important toutes les personnes physiques ou personnes morales ayant la qualité de commerçant sont tenues de se faire immatriculer au registre de commerce يعني كيقول لك كل الاشخاص الماديين او المعنويين سواء لي بيرسون فيزيك سواء لي بيرسون مورال عندهم لا كاليتي دو كوميرسون يعني موفرين فيهم دوك الشروط اللي شفنا خاصهم اوبليغاتوارمون يديروا واحد ايماتريكولاسيون يسجلوا في الريجستر دو كوميرس cela dans les 3 mois qui suivent l'ouverture de l'établissement commercial pour les personnes physiques et la création de la société pour les personnes morales donc هنا كيقول لك يعني انت راه نخليو واحد 3 اشهر يعني ممكن تفتح هذاك ليطابليسمون كوميرسيال بالنسبه لي بيرسون فيزيك يعني باش تبدا خدام ou la création de la société pour les personnes morales. On distingue deux registres. On a le registre de commerce local, يعني tenu auprès du tribunal compétent, يعني tribunal compétent c'est-à-dire spécialisé, compétent, يعني هذاك التريبينال هذيك المحكمة المختصة. يعني الريجستر سجل المحلي سجل التجاري المحلي هو الريجستر دو كوميرس لوكال. دونك كيدار من طرف يعني ديك المحكمه المختصه اللي عندك في المدينه ديالك بالضبط مي لو ريجستر سنترال كيكون سنتراليزي هو اللي كي اورغانيزي ليا لو ريجستر دو كوميرس كيكون غير واحد في ان بي دونك بحال دابا هنا كاين في كازا لو ريجستر سنترال كاين في كازا ديال المغرب دونك هذا هو اللي كي لو ريجستر سنترال كي اورغانيز لي ريجستر لوكال هو اللي كينظم ليا دوك السجلات المحليه هذا السجل التجاري المركزي توني بار لامبيك et centralise pour l'ensemble des Maroc. Donc voilà. يعني هو اللي كي centralise ليا pour l'ensemble des Maroc كما قلت. Les renseignements mentionnés dans les registres locaux. يعني هو اللي كينظم ليا هذوك السجلات المحليه اللي قلت. Ce registre sert pour faire des études statistiques au niveau national. يعني انطلاقا من الريجستر سنترال ممكن نديروا واحد دراسات احصائيه يعني بالنسبه للمغرب نعرفوا شحال عندنا ديال التجار و اكسيتيرا ممكن نعرفوا بليزير شوز ا بارتير ريجستر سنترال premièrement كيكون فيه ان نيميرو ديماتريكولاسيون كيكون فيه الرقم ديال الاماتريكولاسيون ديالك اي اتريبيي au commerçant par le greffe du tribunal compétent après l'inscription à partir هذا الريجستر سنترال ممكن يعني هذيك لو تريبينال نعرفوها يعني المختصه يعني نتاع فين بالضبط واشنو الريجستر لوكال ديالك علاش حيت كيكون عندنا النيميرو ديال الريجستر لوكال ديالك دونك فوالا لو كوميرسون اي توني d'indiquer son numéro d'immatriculation en tête de ces documents
par exemple le facture, le bon de commande, etc. L'immatriculation au registre de commerce et toute modification ou radiation affecte le fonds de commerce doivent faire l'objet d'une annonce au bulletin officiel. أي تعديل أي موديفيكاسيون ولا تشطيب رادياسيون اللي كتوقع في الفون دو كوميرس ديالنا. غنشوف الفون دو كوميرس ان شاء الله في الشابتر الجاي. دونك في الشابتر 4 باردون. دونك خاصنا اوبليغاتوارمون اللي درنا شي تعديل في الفون دو كوميرس ولا درنا شي تشطيب ولا باغ اكزومبل درنا الفون ديال الفون دو كوميرس ولا درنا يعني لابور اون سوسيتي ولا باغ اكزومبل درنا نانونتيسمون ديال الفون دو كوميرس الكراء ديال الفون دو كوميرس. خاص هادشي كامل يتسجل عندي في الريجستر سنترال وندير ليه يكون ضروري في الانونس ندير ليه واحد الاعلان في البلتان اوفيسيال في الجريده الرسميه اوبليغاتوار. دونك فوالا لي سانكسيون بور ديفو دانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس. هنا غادي نشوفوا هذوك العقوبات اللي ممكن نطيحوا فيها ونتعاقبوا الا ما احترمناش الا درنا شي خطا في هذا الريجستر دو كوميرس. دونك فوالا لي سانكسيون سيفيل عندنا واحد العقوبات اللي هي مدنيه. La personne non immatriculée ne peut se prévaloir à l'égard du tiers du statut de commerçant. Article 59 du Code de commerce. بالنسبة لهذا الارتيكل هذا كيقول لنا لا يجوز للأشخاص الطبيعيين أو المعنويين يعني لي بيرسون فيزيك ولا لي بيرسون مورال الملزمين بالتسجيل في السجل التجاري أو الذين لم يقوموا بهذا الإجراء يعني الذين اللي مازال ما تسجلوش في سجل تجاري راه ما خاصهمش يحتجوا تجاه الغير. علاش؟ حيت هما مازال ما تسجلوش في السجل التجاري ما خاصك تحتجر يعني على شي واحد ولا شي حاجه. علاش؟ حيت السجل التجاري هو اللي كيحميك كتاجر الى غايه تسجيلهم. اللي كتسجل كيولي كيحميك هذا السجل التجاري بصفتهم التجاريه لانهم يخضعون مع ذلك لجميع الالتزامات المترتبه عن هذه الصفه. J'espère qu'on clair. Donc voilà. Celui qui a omis de publier une information obligatoire ou qui a publié une fausse note informative est tenu de réparer le préjudice subi conformément l'article 77 et l'article 78 dit d'ahir obligation et contrat. Donc, غادي نشوفوا يعني هاد لي زارتيكل الارتيكل 77 والارتيكل 78 من ظاهر التزامات وعقود. الارتيكل 77 اش كيقول؟ من ظاهر التزامات وعقود كل فعل ارتكبه الانسان عن بينه واختيار ومن غير ان يسمح له به القانون فاحدث ضررا ماديا او معنويا للغير الزم مرتكبه بتعويض هذا الضرر اذا ثبت ان ذلك الفعل هو سبب مباشر في حصول الضرر وكل شرط مخالف لذلك يكون عديم الأثر. دونك فوالا هذا هو الارتيكل 77. بالنسبه للارتيكل 78 اش كيقول؟ كيقول لك كل شخص مسؤول عن الضرر المعنوي او المادي الذي احدثه لا بفعله فقط ولكن باخطائه ايضا وذلك عندما يثبت ان هذا الخطا هو السبب المباشر في ذلك الضرر وكل شرط مخالف لذلك يكون عديم الأثر. والخطأ هو ترك ما كان يجب فعله أو فعل ما كان يجب الإمساك عنه وذلك من غير قصد الإحداث الضرر. دونك فوالا جيسبيغ يكون واضح. سانكسيون بينال هادو لي سانكسيون سيفيل يعني الا ما احترمناش الريجستر دو كوميرس ممكن تعرضوا واحد العقوبات. دونك فوالا بالنسبه لي سانكسيون بينال يعني العقوبات الجنائيه لو ديفو d'immatriculation donne lieu à une amende de 1000 à 5000 dirhams un mois et à une sanction amende de même montant après inconjonction des satisfaire dans les 2 mois. Article 62 et 63 du Code de commerce. Donc المادة 62 من مدونة التجارة اش كتقول لنا؟ كتقول لنا يعني الا درنا شي خطأ وما تسجلناش في الريجستر دو كوميرس يعني ممكن تعرضوا لواحد الغرامة مالية اللي كتراوح ما بين 1000 ديال الدرهم حتى ل 5000 ديال الدرهم. غرامة ثانوية أخرى بنفس المبلغ. دونك فوالا هادشي غادي نقرا عليكم دابا المادة 62 باش تفهموا مزيان. بعد انصرام شهر واحد عن الإنذار موجه من لدن الإدارة
يعاقب بغرامة تتراوح ما بين 1000 درهم و 5000 درهم كل تاجر أو مسير أو عضو من أعضاء أجهزة الإدارة أو التدبير أو التسيير بشركة تجارية، وكل مدير لرفع أو وكالة مؤسسة أو شركة تجارية ملزم بالتسجيل في السجل التجاري طبقا لمقتضيات هذا القانون، إن لم يطلب التقييدات الواجبة في الآجال المنصوص عليها، وتطبق الغرامة ذاتها في حالة عدم مراعاة مقتضيات المادة 39. دونك فوالا جيسبيغ يكون واضح. يعني إلا ما احترمناش المادة 39 راه ممكن تعرضوا هاد العقوبات هادو اللي كاينين في هاد المادة 62. دونك فوالا المادة 63 اش كتقول؟ هاد المادة 63 من مدونة التجارة: يصدر الحكم بغرامة عن المحكمة الموجود بدائرتها، يعني المحكمة يعني الموجود بدائرتها المعني الأمر، وذلك بطلب من القاضي المكلف بمراقبة السجل التجاري بعد الاستماع إلى المعني بالأمر أو استدعائه بصفة قانونية. تأمر المحكمة بتدارك تقييد المغفل في أجل 2 شهور، وإذا لم يتم ضمن هذا الأجل أمكن إصدار حكم بغرامة جديدة. في هذه الحالة الأخيرة إذا تعلق الأمر بفتح فرع أو وكالة لمؤسسة توجد خارج المغرب، يجوز للمحكمة أن تأمر بإغلاق هذا الفرع أو الوكالة إلى أن يتم تدارك الإجراء المغفل. Voilà. Le commerçant qui de mauvaise foi fournit des indications inexactes en vue de l'immatriculation ou de l'inscription au registre de commerce est puni d'un emprisonnement d'1 mois, 1 année et une amende de 1000 à 50 000 dirhams ou de lignes de ces 2 peines seulement. Article 64 du Code de commerce. Ces peines sont doublées en cas de récidive. Article 67 du Code de commerce. Donc voilà. هنا c'est un très important. نقراو بالعربية المادة 64 وغنفهمو شوية. هنا يعاقب بالحبس من شهر إلى سنة وغرامة تتراوح ما بين 1000 و 50,000 ديال الدرهم أو بإحدى هاتين العقوبات فقط كل من أدلى بسوء نية ببيان غير صحيح قصد تسجيله أو تقييده بالسجل التجاري. يأمر الحكم الصادر بإدانة بتصحيح بيان الخاطئ بالشكل الذي يحدده. دونك فوالا ممكن تعاقب بالحبس من غرامة ديال 1000 و 50,000 ديال الدرهم. دونك فوالا هنايا إلا محترمتيش هذاك الشيء اللي منصوص عليه في مدونة التجارة. دونك المادة 67 كتدوي على الغيسيديف. الغيسيديف هو العود، يعني ماشي داك العود اللي كتعرفو، وإنما إلا عاودتي مرة أخرى درتي نفس هذا الخطأ هذا اللي تعاقبتي عليه وعاودتي، غادي تدوبل عندك العقوبة. سي بين سون دوبلي اون كا دو غيسيديف. دونك المادة 67 اش كتقول؟ بصرف النظر عن القواعد المقررة في القانون الجنائي، يعني بلا ما ندوي على العقوبات اللي كاينة في القانون الجنائي، يكون في حالة العود يعني الغيسيديف، يعني لا عاودت الجريمة، كل من سبق أن حكم عليه بغرامة وارتكب نفس الجنحة خلال 5 سنوات التي تلت الحكم بإدانة غير القابل لأي طعن، تتضاعف في هذه الحالة العقوبات المنصوص عليها في المادة 64. هذه المادة 64 غادي تضاعف على 2 مرات إلا مشيتي تعاودتي نفس الخطأ. دونك فوالا توني دين كونطابيليتي ديسكريبتيف l'article 19 à 26 du Code de commerce. دونك من l'article 19 حتى l'article 26 كيدوي على الكونطابيليتي ديسكريبتيف، خاصنا اوبليغاتوار نديرو هاد لا كونطابيليتي. جينا قرينا هاد l'article 19. Le commerçant tient une comptabilité conformément aux dispositions de la loi numéro 9/88 du 25 décembre 1992 telle qu'elle a été modifiée par la loi numéro 4403 publiée au bulletin officiel numéro 5404 du 16 mars 2006. Donc voilà. هنا بالنسبة للمادة 19 كتدوي يقول لك اوبليغاتوارمون خاصنا نديرو واحد الكونطابيليتي، خاص هذاك الكوميرسون يدير كونطابيليتي ضروري، وطبقا للقانون رقم 988 اللي خرج فيه 25 ديسمبر 1992 وتعدل انطلاقا بالقانون ديال النيميرو 4403
هذا القانون ديال 4403 راه جا معدل لهذا القانون ديال 1988 اللي تبيبليا في البلتان اوفيسيال في الجريده الرسميه للنيميرو 5404 في 16 مارس 2006. دونك فوالا. Donc, si cette comptabilité est régulièrement donnée, il est admise par le juge pour faire preuve entre les commerçants. Donc, la comptabilité, elle a l'objectif, c'est très important. Donc, par exemple, un commerçant ou autre commerçant X, un commerçant Y, ou بيناتكم واحد المشكل. Donc, voilà. هنا الكونتابيليتي راها بروف، يعني ملي هادشي التريبينال، يعني تريبينال دو كوميرس، المحكمه التجاريه او لا غير التريبينال كيلكو سوا، يعني ديك لاكتيفيتي اللي وقعت بيناتكم، يعني سوا غادي تمشيو للتريبينال دو بروميير انستون ولا تريبينال دو كوميرس. دونك فوالا المحكمه التجاريه والمحكمه الابتدائيه. دونك هاد الكونتابيليتي كتكون هي واحد البروف، باغ اكزومبل جورنال دونك دي زوبيراسيون اللي ديجا داير كيكونوا بروف انهم حجه اللي كتدل بهم على انك درتي واحد الكونتابيليزاسيون كذا اكسيتيرا. دونك فوالا. La comptabilité est tenue par le commerçant en la forme et le fond. يعني الكونتابيليتي كدار من طرف الكوميرسون، يعني ب la forme ديالها et le fond en conformité avec la réglementation comptable et notamment les prescriptions des lois relatives aux obligations comptables les commerçants à laquelle se réfère l'article 19 du code de commerce. دونك بالنسبه للماده 19 طويله شويه فيها هادشي وفي هادشي. دونك فوالا لا كونطابيليتي كدار من طرف، يعني كيف قلنا لي كوميرسون، وهي اللي كدير لي ريغلومونطاسيون كونطابل، يعني كتعالج ليا هادوك لي زوبيراسيون كونطابل اكسيتيرا، يعني كتوصف ليا بالضبط شنو وقع عندي في لونتربريز ديالي او بيان لا سوسيتي. دونك فوالا، يعني كنديرو الجورنال غون ليفر دوك لي زوبيراسيون اللي شفنا في الكونطابيليتي جينيرال كاملين خاصنا نديروهم. دونك فوالا. اوتر اوبليغاسيون دي كوميرسون خاصهم يديروهم، خاصو يحترمهم. دونك فوالا، باغ اكزومبل عندنا لو بايمون دي زامبو، خاص اوبليغاتوارمون الكوميرسون يخلص لي زامبو، او لو ريسبي دو لا ليجيسلاتيف دي دروا دو ترافاي. دونك فوالا خاصو يحترم، خاصك الكوميرسون يحترم يعني المشرع ديال العمل. مثلا انت كوميرسون مخدم معاك اوتر بيرسون، دونك فوالا خاصك هذاك البيرسون تعطيه الصالير ديالو في الوقت، تحترم يعني هذوك لي لونسومبل ديال غير اللي كاينين في دروا دو ترافاي، يعني قانون الشغل، يعني المشرع ديال الشغل. دونك فوالا. دونك الا بقيتي معايا حتى لهاد اللحظه، شكرا للمشاهده، وما نساش لايك سبسكرايب وشير. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو الباي كوميرسيال، وغادي نشوفوا شنو هو الباي كوميرسيال ان شاء الله، وغادي نفصلوا فيه. شكرا للمشاهده مجددا.